اذا عندك زوج حبيبات بطاطا بزاف كبار وما لقيتيش واش ديري بيهم، تبعي معايا نجيب لك الريحة تاع اسطنبول ولا اورتاكوي حتى لكوزينتك يا مدام. الحاجة الاولى اللي نديروها، هادوك زوج حبيبات بطاطا نغسلوهم très bien تحت الروبيني، نقطروهم ونشفوهم. من بعد فوق le plan de travail نفرشو papier aluminium و papier cuisson، نحطو البطاطا تاعنا، نديرو لها الزيت، الملح، نديرو لها un petit massage هكا باش يدخل هذاك الملح. من بعد نقسموه في الوسط ونغطوه très bien بال papier cuisson ونزيدو بال papier aluminium. من بعد نروحو نحطوهم في four اللي يكون سخون لاعلى درجه، ما تخافيش ما راهيش راح تحرق معاك. واذا كان يشعل فوق وتحت تقدري تشعليهم les deux، sinon تحطيها من تحت من بعد تقلبيها. هذا ما كان. نجوزو la garniture. انا اليوم راني رايحة نستعمل موتزاريلا شيماء 100% حليب بقر. اصلا الكومبير يجي بلا موتزا، و vu que شيماء meilleure موتزا في ال marché، donc لازم عليا نديرها هي. Alors لهنا نحكموا البطاطا تاعنا من بعد ما طابت، نقسموها في الوسط وفرشيطه نجبدو les côtés ونكرازيو très bien البطاطا. من بعد نزيدو الزبدة والملح، ندخلوهم très bien باش نزيدو la mozza. دوكا نخدموها très bien ب la fourchette، نزيرو البطاطا تاعنا. لهنا la garniture، عندي des slices تاع الموتزا، زيتون cassé، ال maïs، pepperoni، شوية تاع thon à l'huile، شوية les tomates cerises، يعني la garniture اختيارية. والمرحلة الأخيرة نديرو كاتشوب، مايونيز، حطيت حبة مرقد من الفوق. شوفوا بالنسبة للبطاطا باش تعرفوا بلي طابت لكم، تقدروا خطرة على خطرة تخرجوها وتبيكيوها بالموس. اذا لقيتوها c'est bon طابت وراهي طرية لداخل، تسمى راهي واجدة. تحكم لكم واحد ساعه، ساعة ونص في ال four اذا كان vraiment سخون. لهنا عاودت la même chose، البطاطا تاعي من بعد ما قطعتها اكرازيتها، درت لها الزبدة والملح، la mozza، خلطتها très bien كيما راكم تشوفوا. وشوفوا لي تفرميج، درت لها des slices تاع الموتزا. ولا هنا كان عندي betterave donc درتو. même نقدروا نديرو زروديه مقطعه en dés مغليه ولا مفوره، الجلبانه، اي حاجة تجي في بالك تقدري ديريها هنا وتجيك بنينه. Alors mes chéries، j'aimerais bien تعجبكم la vidéo تاعنا اليوم. ما تنساوش like، comment، repost. Bisous، bye.